الشيف علي جاي بسندويشاته من لبنان بالطيارة لينقل لك الطعم اللبنانية الاصلية على الكويت. نبلش بالساندويش اللي كل لبناني بيعرفها وقليل ما حدا يعملها هون، روستو. انا جاي على ال tasting فحافظ شو بدي دوق. ضغط ب special sauce. هالطعمة بس بلبنان في منها. مسحب وطاووق وكفتة، مش كباب، كفتة بتسقسق بالثوم، standard، لا تسلم ولا تبوس. pure لبنان، تتبيلة، دجاج، دباجات، الدهاليز كلها. الساندويش عندهم حقها دينار و200، affordable للكل. يعني تعال اطلب لك صينيتين منها لهيدي، شي 12 ساندويشه. بتطلب لربعك ساندويشات، بتنزل فروج بتقصقصه، بتشيل كبروجه من الصدر، بتحطها بهذه الخبزة، ما حدا بيعملها غيرهم، خبزه البطاطا مع الثوم. ما حدا حيستوعب انا شو عم بحس، بقى بتيجي تدوق من عالم موازي بالدجاج. ابو فراس مكانه بحوالي شارع المثنى، بتيجي بتنتش عنده او بتطلب على جاهز، قريبا حيكون على طلبات.